الركاب كمان. الله اكبر. مالك يا عادل؟ الله اكبر، كل دي فسحه. يا باشا الله، ده اوسع من سطوح بيتنا. والله ده اوسع من نجف. ايه ده فرح يا اخي. ايه يا عباس؟ ياما ياما. ابي ايه سجاجتي؟ ما ده حاجه يعني. الله، احنا نمشي فوقها ولا من تحتيها؟ يا خرابي يا عم، اللي ما فيها حاجه ماشيه كده ولا ايه؟ مفيش حاجة خالص. يا لهوي على الصراصير اللي في بيتنا. يا خرق، مش صراصير، أرنب. تحس إن أرنب ماشي عايشين معانا. هو يمشي جنبه فضل أبو الصراصير. الحمد لله. اسكتي. ايه؟ اسكتي ده. طب بلاش الناموس والبتاع ده. ايه اللي جرى؟ انا شفت بورصه في بيتنا من 6 أشهر، الدنيا حر، دخلت استحمى، اتاري هو كمان حران، دخلت لقيته في الطشت عيل صغير. من يوميها ما استحميتش لحد النهارده. يا خرابي عليا وعلى البيت. ده انا فرحان فرح، انا اول مره في حياتي احس ان ايه ده؟ ده مين ده؟ مش هو ده عمنا عمنا مين؟ حبيبي الزعيم. زعيم ايه يا عباس؟ الزعيم ده زعيم؟ ايوه، ده انا بموت فيه اللي قال مفيش فايده. مش يا عباس قصدك مين؟ اللي قال مفيش فايده. اسمه ايه؟ اللي نصه الاخراني فاكهه. فاكر ايه؟ بطيخ. لا بطيخ ايه؟ لا ايه؟ شمام. لا شمام ايه؟ مانجا. مانجا ايه؟ عين ابنة. لا بقلع. شغلوه. عم شاعر. عم شو ده؟ لا عبيت. الله يمسيه بالخير، الله يمسيه بالخير، ده انا بموت فيه والله العظيم، ده عايز اشوفه، نفسي اشوفه. شوف ايه يا عباس؟ ده راجل الله يرحمه من زمان. هو مات؟ من ورايا. يا عم الكلام ده، راجل مات بقاله زمن يا جدع. الله يرحمه.